سويناها اللحمة بعجين. المطبخ عندي صغير فما. مرحبا متابعينا، اليوم حنسوي وياكم فطورنا لحمة بعجين. أول شي نشتغل بالحشوة، نحتاج لحم ومعدنوس وطماطة مغسولة ومفرومة ناعم وبصل وفلفل أحمر وفلفل أخضر، وللبهارات ملح وفلفل أسود، بهارات مشكلة. عندنا هنا معجون الفلفل، معجون طماطة وبابريكا، ونحتاج دبس رمان. هسه نبدي وياكم. أول شي عندنا هنا اللحم تقريبا نص كيلو، نحط عليه بصل، والفلفل، معدنوس، والطماطم. هسه ناخذ نحط خاشوقة ملح، نص خاشوقة فلفل أسود، معنا نص خاشوقة بهارات مشكلة، نص خاشوقة بابريكا، معجون الفلفل حسب الرغبة، حار أو بارد انتو حسب الرغبة. أنا هنا حاطة بارد. معجون طماطة، ونحط الدبس الرمان. هسه نبدي نخلط المواد كلها. هنا خلطناها المواد كلها ونغطيها، نحطها بالبراد. وهسه نسوي وياكم العجينة. عندنا هنا 5 كاسات طحين، نحط عليها ملعقة ملح وملعقة سكر. ونعجنها بالمي، نحط كاس سويناها اللحمة بعجين. المطبخ عندي صغير فما قدرت أصور لكم كله. فردنا العجينة وسويناها بالفرن، وهنا عندنا هاي اليوم كملناها فطورنا. إن شاء الله علينا وعليكم بالعافية.